तलावत कलाम पाक के लिए दावत दे रहा हूँ। कारी उल कुरान कारी अल मुकरी जनाब कारी अब्दुल सलाम अजीज़ी साहिब कि वो आए कलाम रब्बानी की आयात मुक़द्दसा से हमारे कुलूब व अज़हान को मुनव्वर फरमाए। मोहतरम जनाब कारी अब्दुल सलाम अजीज़ी साहिब। अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम। बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। सुन्नत मन क़द अरसलना क़ब्लक मिन रुसुलिना वला तजिदु लिसुन्नतिना तहवीला। अक़िमिस्सलात लिदुलूकि الشمس إلى غسق الليل وقرآن الفجر. ما شاء الله ما شاء الله. إن قرآن الفجر كان مشهودا. ما شاء الله. ومن الليل فتهجد به نافلة لك عسى أن يبعثك ربك مقاما محمودا. ما شاء الله. وقل رب أدخلني مدخل صدق وأخرجني مخرج صدق واجعل لي من لدنك سلطانا نصيرا. ما شاء الله حياك الله. ما شاء الله. بسم الله الرحمن الرحيم. سنة من قد أرسلنا قبلك من رسلنا. ما شاء الله ما شاء الله. اللهم زد وزد. ولا تجد لسنتنا تحويلا. ما شاء الله سبحان. أقم الصلاة لدلوك الشمس إلى غسق الليل
الفجر كان مشهودا. ما شاء الله، بارك الله في علمك. وقرآن الفجر إن قرآن الفجر كان مشهودا ومن الليل فتهجد به نافلة لك عسى ربك مقاما محمودا. नारे तकबीर। शान कुरान कारी अब्दुल सलाम अजीजी साहब। أقم الصلاة لدلوك الشمس إلى غسق الليل وقرآن الفجر إن قرآن الفجر كان مشهودا. ما شاء الله، ما شاء الله، اللهم زد فضلا. आवाज बढ़ाओ, आवाज। وقل رب أدخلني مدخل صدق وأخرجني مخرج صدق واجعل لي من لدنك سلطانا نصيرا. وقل सुभान अल्लाह, बारक अल्लाह फी इल्मिक व सौतिक, अहसनत व अजमलत या शेख। إن قرآن الفجر كان مشهودا ومن الليل فتهجد به نافلة لك عسى أن يبعثك ربك مقاما محمودا. ما شاء الله. وقل رب أدخلني مدخل صدق وأخرجني مخرج صدق واجعل لدنك سلطانا نصيرا. وقل
شاء الله سبحان الله بارك الله في علمك. وننزل من القرآن ما هو شفاء ورحمة للمؤمنين. ما شاء الله ما شاء الله سبحان الله. الله ولا يزيد الظالمين إلا خسارا. الله أكبر. بسم الله الرحمن الرحيم. سبح اسم ربك الأعلى سبحان الله. الذي خلق فسوى والذي قدر فهدى. سبح اسم ربك الأعلى الذي خلق فسوى والذي قدر فهدى والذي أخرج المرعى فجعله غثاء أحوى. سنقرئك فلا تنسى إلا ما شاء الله. سبحان الله سبحان الله بارك الله يا شيخ أكرمك الله أكرمك الله. بسم الله الرحمن الرحيم. سبح اسم ربك الأعلى سبحان الله. الذي خلق فسوى والذي قدر فهدى ما شاء الله. والذي قدر فهدى والذي أخرج المرعى فجعله غثاء أحوى. سنقرئك فلا تنسى إلا ما شاء الله. ما شاء الله ما شاء الله سبحان الله. नारे तकबीर शान कुरान. إنه يعلم الجهر وما يخفى. الله بسم الله الرحمن الرحيم. الله بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم
المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. الله ما شاء الله ما شاء الله أكرمك الله يا شيخ. صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. ما شاء الله اللهم زد في لا إله إلا الله. لا إله إلا الله. والله أكبر ولله الحمد. لا إله إلا الله والله أكبر ولله الحمد. بسم الله الرحمن الرحيم. إنا أعطيناك الكوثر فصل لربك وانحر. إن شانئك هو الأبتر. ما شاء الله ما شاء الله سبحان إنا أعطيناك الكوثر الله. فصل لربك وانحر. إن شانئك هو الأبتر. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. آمين. بسم الله الرحمن الرحيم. يا أيها النبي إنا أرسلناك شاهدا ومبشرا ونذيرا وداعيا إلى الله بإذنه وسراجا منيرا. وبشر المؤمنين بأن لهم من الله فضلا كبيرا. ولا تطع الكافرين والمنافقين ودع أذاهم وتوكل على الله وكفى بالله وكيلا. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين. إياك نعبد
نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. إن الذين يؤذون الله ورسوله لعنهم الله في الدنيا والآخرة وأعد لهم عذابا مهينا. والذين يؤذون المؤمنين والمؤمنات بغير ما اكتسبوا فقد احتملوا بهتانا وإثما مبينا. صدق الله العظيم.